باش يرمز لك. الحق اللي يقول بشير المنوبي يقول تونس، معناها في كل المحافل الرياضية كان قبل معناها تشوف partie حلوة ولا ديربي ولا تونس تلعب، تتلفت تلقى المظلة وعم بشير الله يرحمه وينعم. بشير منوبي، اللي يقول بشير منوبي يقول تونس الخضراء. حق والله معناها احنا نتشرفوا به اللي هو ولد الربط، وانا قلت لك كما معناها ما فماش اعظم معناها من الشهادة هذه، كي يقول واحد بشير المنوبي يقول تونس. الله يرحمه وينعمه. كبرنا نحن على تصاور ال noir et blanc تاع سي البشير المنوبي، نذكروا في نهج منجي سليم في الاخر الاستديو نتاعو في العلي الفوق، كي اول ما تدخل تلقى التصويره الشهيرة نتاعو يتعارك مع محمد علي كلاي الله يرحمه. بشير المنوبي هو الذاكرة التونسية في عالم الرياضة، اكل الطربوشه نتاعو على الطريقة المكسيكيه وال tenue نتاعو تجين اللي الكله des pinces والكله دربوات نتاع تونس، هذيك شعار وزير الخارجية، نقولوا الرياضة نتاع التونسية في العالم، في tous les jeux olympiques كله موجود في بلاصة العلم تاع تونس موجودة الطربوشه وال tenue نتاع البشير المنوبي. البشير المنوبي وقت اللي نحن تنبك القمودي محمد القمودي كنا نعرفوه بشير المنوبي، كنا نعرفوا انتصارات تونس ورفعان الدربوات تونس في الملاكمة عن طريق البشير المنوبي. نحن نعتز ولاد الحلفاوين ولاد باب الاقواس، بشير المنوبي الله يرحمه وينعمه فالذكرى المجيدة لوفاته، وان شاء الله الحلفاوين ديما زاخره بشخصيات من نوع بشير المنوبي، وربي يبارك فيك سيدي احمد.